يلا. ركبت يا بكر؟ ركبت الجدي القبرصي بتاع الحاج رمضان بتاع المزرعه اللي عنده من ده كذاب؟ قول له اللي عنده من ده كذاب. اللي عنده من ده كذاب. طب يلا يا كذاب. الحجازي والقبرصي مع بعض اهو. والله بكر بتاع السنه اللي قبل اللي فاتت اللي اتصور معايا وهو راكب على النت بتاع شبرخيت. والله يبارك لك. الله يبارك لك يا بكار. حد حقق.